السلام عليكم متابعاتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. على بالي طولت عليكم العام اللي فات ما درت لكم حتى فيديو. المهم قبل كل شيء نقول لكم ان شاء الله عام سعيد، ان شاء الله مليء بالافراح والحاجه اللي تمنيتوها كامل ان شاء الله ربي يحققها لكم. وثاني ان شاء الله تكونوا مع احبابكم، مع والديكم، ربي يخليهم لكم ان شاء الله. وان شاء الله بزاف صحة، بزاف الهنا، بزاف المال يا ربي. المهم قبل كل شيء ثاني نقول لكم ما تنساوش تشتركوا في القناة اذا كنتوا جدد، واذا ما كنتوش جدد خليوا لي تعليق، زهيوا لي القناة كامل، خليوا لي لايك او جيم او اعجاب. راح ندير لكم اليوم فيديو على لي بارفان اللي ديت معايا في جهازي. بون نبدا لكم لي ديودورون. هذه غارني ريحتها بزاف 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 مليحه، شريتها 48,000. الحجم نتاعها اقتصادي، كبيره بزاف، راح تحكم لك. نيفيا شريت زوز، شريت هذه وهذه. هذو نيفيا الوحده ب45,000، كاين اللي يبيعهم 40,000 على ما اظن. هذه فيها ريحه النظافه، تحسها الريحه تاعها تحسيها تاع نظافه، ما هي تاع حتى حاجه، نحبها بزاف. وهذه ريحتها شويه سكري. شريت ثاني ديودورون تاع المناطق الحساسه انتيم، هذه فام فريش 45,000، القرعه هكا صغيره. ثاني كثروا منها البنات. شريت ثاني هذه ايفيدونس، هذه شريتها ب45,000 حتى هي، ريحتها بزاف مليحه. كاين ميم بارفان تاعها، انا بارفان ما عجبنيش بصح عجبتني هي، ايبا شريتها. اذا حبيتو نعرفكم لي بارفان اللي دات اختي راح ندير لكم فيديو واحد اخر. ديودورون ستيك ثاني من نيفيا على ما اظن 28,000 او 25,000 شريتو. هاهو حتى هو ريحته بزاف مليحه، براسك متقربه من هذه. بون هذو بالنسبه للديودورون. نبداو بركا لي بارفان. شريت هذا بارفان تاع الكور، هذا شريته 140,000 من بوبايا في الجزائر. بوبايا كاينه في الشراقه وكاينه في الجرف اللي رحت لهم انا. ها هي بالاورو تسوى 12.99 اورو، دونك خلصتها ارخص. ريحتها بزاف مليحه، كاينه عجبتني هذه وعجبتني الموف، هما اللي ريحتهم عجبتني، الباقي ماهيش مليحه. بارفان زارا، هذا شريته من زارا من باب زوار، سلكتها 450,000. ها هي ريحتها بزاف مليحه تعجبني. انا شويه الذوق تاعي في لي بارفان شويه بيزار، اذا لازمني نركز مليح مليح وما ما نقبلش اي نوع من لي بارفان. شريت ثاني اولمبيا. اولمبيا تحبوا دوك نشري بارفان اولمبيا تسمى دوزيام شوا، وراح نكومباري لكم كيفاش تعرفوا. هذا دوريجين سلكتو 850,000. هاهو تاع كابا، ما فيش حتى حاجه بالعربيه. راح نشيل لكم باطا تاع اولمبيا من اللي يتباعوا لهنا ونكومباري لكم في فيديو. استناوني، هذه قلنا 850. هذه اوت كولوني تاع العزايز تاع فرنسا، تتباع على ما اظن 5 ولا 6 يورو. انا نموت عليها. شوفوا الباكاج تاعها، ريحتها بزاف تحسيها اوت كولوني مع دي فلور هكا، نحبها دي فوا. يبان ديت وحده هذه من فرنسا، جابوا هذه نيفيا شريتها مع لاكام على ما اظن، سلكتها 150 او 250، ما تخليونيش نكذب عليكم. حتى هي ريحتها مقبوله شويه، هي او دو تواليت ماهيش او بارفان. البنات من الاحسن تشريو الاو دو بارفان، هو اللي يسمى يدوم كثر.
هذه فيها الكول بزاف، بصح انا شريتها على جلاكام و صافا عجبتني. فرانكو اوليفييه هذه وايت توش، هذه شريتها مع ديودورون. سلكتها، هذه شريتها على بزاف، سلكتها على ما اظن 290، لقيتهم صول. البنات ما يغركمش هذوك اللي يقولك تلقاو باكاجين تاع دي بارفان معروفين، خاصه فرانكو اوليفيه دخلت لا كونترفاسون تاعها 3 ب200 ألف. انا رحت شميتهم الكول بور، الكول زايد شويه ارام تاع كاش بارفان، ما ننصحكمش به. هذه او بارفان، هذه جاتني كادو نتاع فرنسا حتى هي، ريحتها بزاف مليحه، اللي يروح فرنسا يجيب وحده منها. هذه كنزو شريتها كابا، شوفوا تاع الكابا تلقاهم شويه مشكشكين باسكو في المطار يلبزوا لهم. شوفوا من هذه جابوها لي من فرنسا، شوفوا كيفاش منظمه، باسكو في المطار يتفشفوا بزاف فيهم في حوايجهم. بون هذه سلكتها على ما اظن 480، ريحتها بزاف مليحه. هذه اود دو تواليت، بصح ريحتها عجبتني، جات دي فلور. نعطي لكم القرعه تاعها. البنات ما تختاروش لي بارفان وما تمديش من لي بارفان تاعك، نصيحه. شوفوا الباكاجين تاعها عجبني بزاف. ديروا كلكو بارفان اللي تحبوهم وما تمدوش منهم، نصيحه. هذه خلصتها غاليه، هذه 1,650,000 بصح بارفان كي تقولي بارفان صح قرعتها صغيره بصح كيما يقولوا قطره بروح. ما ديري قطره راح تدوم لك. نعطيكم ثاني واحد بارفان كان عندي خلصته وندمت اللي درته، كان خبيته خير. هذا البارفان البنات بزاف مليح، من ديور، بيان سور دوريجين، باسكو هذه القرعه كنت رديها لديور يحسبها لك ينقص لك 50 اورو في البارفان اللي تشريه. عجبتني بزاف، ريحتها باقيه حكمه، القرعه فارغه، عجبش نشم ريحتها. لما اظن هذه 200 اورو في فرنسا، ام عندهم الهيك وغاليه بصح حاجه لوكس. انا جابها لي بابا، نستنى غير شكون يزيد يرجع ويجيب لي منها، بزاف مليحه. اسمع اذا عندك اللي يجيب لك وبيان سور يكون عنده سوارد، ماذا بك تقول له هذا البارفان. بون هذا شريته حتى هو كابا ب 750. سكوربيون شريته ماماري، هاهي فيها ديودورون و بارفان وجل دوش. بصح شوفوا لابواط تاعي مشيت مع المطار، شوفوا ريحتها بزاف مليحه. سور ندير معاه باسكو انا نحب بزاف لي بارفان تاع الرجال. هاهم البنات، هذا هو الفيديو تاع اليوم. هاد البارفان جابوهولي ثاني ما نروح، بصح ما عجبنيش، مانيش حنديرو، راح نمدو لكاش وحده حشمت منها كونسي سوا 120 ولا ما باليش. بون نتمنى يكون الفيديو عجبكم، نتمنى ما نكونش كثرت عليكم بالهضره كالعاده، باسكو بزاف يقولوا لي راكي تهضري بزاف. والبنات خليو لي تعاليق، يطلعوا لي مورالي، ما كانش هذيك تاع راكي تفوخي وانا نعرفو ما كان له تنعتينا نعرفو واش نديو.
انا ندير البنات اللي حابين النصيحه، مانيش قاعده ندير البنات اللي يعرفوا كلش هذوك، باسكو انا ثاني سقسيت عباد ووجهوني عباد. كاين اللي قال لي ما تكثريش، ما تديش كونتيتي، دي الكاليتي. بار اكزومبل بالبري هذا قادره ندي 40 بارفان، نصح جو بريفير ندي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة 7 بارفان يكونوا ملاح، خير ما ندي 70 بارفان هو الكول بور. بون البنات كاينين نسيت نقولكم، كاين نيفيا وهما صغار، نشريو منها، انا شريتها ومديتها. شريو منها راهي بزاف مليحه. سورتو في الساك هكا تكوني رايحه بايته عند واحد ولا تديها معك في الساك. البنات ان شاء الله يكون الفيديو خفيف ظريف عليكم. قعدتكم حلوه وما تتشبعش. ان شاء الله تقولوا لي في تعليقات الحوايج اللي حبيتوهم كامل، وانا ندير لكم واش يحبوا خواتاتي. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم، باي باي.